الدراري، دريت معكم سمراء ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. كيف العادة، الضحك والنشاط حتى شي حاجة ما تشط، حتى شي واحد ما ياخذها بجديه. هادشي فقط للترفيه، كنضحكوا كنشطوا صافي، كنزيدو في حالتنا. هذا ما كان. هذا هو الانستغرام ديالي، راه كنحط فيه كل نهار ريلات، ستوريات هكا، كنبقى يعني نضحكوا مع المتتبعين شي شوية ونسولوهم هكا ويجاوبوا. راني كنجاوب كلشي، ولا بغيتي تصيفط لي شي reel هنايا ندير عليه réaction، راني كنجاوب كلشي ومرحبا بك. وهذه القناة ديالي الثانيه، مرحبا بك الا بغيتي تتفرج في الفيديوهات اللي كنحط فيها، راني كنحط فيها يوميا. ولا ما نطول عليكم، نتلاقاو مرة ال intro. واش عرفتي ما درتيش لي abonner، غادي نبوق لك وما غاديش نزقلك. يلا دابا هبط دير abonner و like الفيديو، commentaire، خليه تا تفرج في الفيديو على خاطرك، وديك الساعة ديرنا شي commentaire زوين بحالك. Counting on my senses. ضربنا السيمانة الاولى في الدار ولقيت السيدة كدير معها شي بديتي كتكتشف شي كنكتشف شي حوايج اللي ماشي هما هادو ديال الفراش. بحال ويلي! بحال المهم كتعاود ليا شي حوايج كديرهم معايا ديال الحريفيات. ديال الحريفيه؟ ديال الحريفيات. ويلي! وكتسميهم في الجنس. بحال عطينا شي. كاينه قالت لي ديال المشا، ديال المقص. ديال المقص؟ هي ديال المقص وما عرفهاش وكديرهم معايا. قلت هذه حريفيه باينه. اش بغيت نقول لك اخويا، ربي يعطيك نعمه وما عرفتيش ليها. بغيت غير نفهم، كنت دابا جالسة كالحمار كالبكمه ما كتعرف دير والو، كنت طلقتيها، هذه حاجة باينه، ولكن ربي يعطيك نعمه ما عرفتيش ليها. خصك العصا وخصك تبوقيل صافي. باقي كنبغيها لدابا. باقي كتبغيها؟ اه، بايجه. تقول باهيجه اللي باقي كتبغيها. اقسم في يمين بالله، اول دريه باش عرفت الطريقة ديال التعرف وحبيت هي الدريه عندي 20 عام وناضي قالت. تزوج عمي، كي غدير؟ مرتك كتعرف باهيجه باقي كتبغيها الاولى. ايه، شغلها. واخا دابا مرتك تعرف واخا كتباقي كتبغي باهيجه. كنبغي باهيجه، على الصراحة راحه. ومرتك ما تقلقش؟ تقلق، تشرب الماء. اييه، هي اللي صبرات معاك وتزوجات بيك ومكبره ليك ولادك، تشرب الماء حاجة باينه، ولكن بصح فرعاتك هذيك اللي مشات وخلاتك، وانت دابا باقي كتهتهت بها، وهي راه تزوجات وولدات ومستقره وعايشة بخير، وانت يا راس الركبه. هادشي اللي قلتي انا مرتك. لا بأس أن يقبل الشاب الفتاة. اويلي! الولد يقبل صاحبته في الجامعة أو زميلته في الشغل، عادي، لا بأس بهذا، لأن الشباب فيهم طاقة وعندهم كبت ويحتاجون إلى تنفيس، وهذا الذنب من اللمم، من الذنوب الصغيرة. يا ويلي يا الفقيه، الفقيه تسنى بركتو دخل الجامع بركتو. ايا وين راه الشير هذا؟ عندكم شي تبعوا ولا شي حماق؟ هذا راه تيقيدكم الجنة بحال ينينيكم فيها وصافي. وياكم وياكم طاقي صاحبك مكلخ. هادشي الشريفات، زومي على التصويره وقرا داكشي اللي مكتوب فيها. كيف ال zoom يا صاحبي؟ انا ما فهمتش شنو كتعني. وكبر كبر. الله اكبر، الله اكبر. اويلي، هو قال ليه زومي يعني يكبر الفيديو ولا يكبر التصويره، هو مشى دار التكبيرة ديال الله اكبر. وشوف لك بنادم واش مازال الحلوف باقي عايش معنا في البلاد. فاش كتشوفك الدنيا مرتاح. محضي محضي متبوع، محضي ومتبوع، كاع المشهورين كيتبعوهم وكيطلقوا عليك اشاعات بان راه تزوج. مكاتو تبطلي الضو في عينيه، ناري ما يمكنش. ويلا زعما فاش تكون مرتاح صافي وكتقول صافي راك صافي، يعني كاع المشاكل واي حاجة كانت خايبة ساليتيها، تكون مرتاح ما بيك ما عليك، تتهبط لك واحد الدقة ما تتعرفها منين جاتك، ولكن كتكمدها في قلبك وتتقول هاني رغم الظروف، وكتكمل تاني في الراحة ديالك، زعما راك مطمر وغادي. ومالك صاحبي، راهي كنضحكوا معاك الضحك. اخويا ترى ماشي ضحك، ناري ويضحك معايا شي واحد انا الضحك هذا الا ما نمرمدو داك الغيص ورقدو فيه راه ما نتسماش. باش انت مسطي اخويا تتقيدو بنادم هكاك، ما فهمتش. الكلب تحمس. ويلي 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 ويلي. مشينا فيها، مشينا فيها، مشينا فيها نيشان. حرام موت شي في السبيطار في ال CHU والله ما يداويو. عليها. واش هذا؟ يعني هذا جريندايزر. ولد عمي قلبي خرج. ويلا خونا تزقل شوية وكانت غادي تمرمد وتكرفسو مزيان، عرفتي باش جاي باش داير، ما تعطلش ما وقفش. ويلي من هادي. يمكنش خونا كي غادي تيجري موراها كي شي بوجعران. هادشي باش تشوفوا داك البوجعران كنبداو نتخلعوا ونهربوا، راه بحال هكاك دار. حاجة خلقت الله، وزعما واخا قصيور، ولكن اخويا راه انا خلعتيني حيت كنشوف السيدة غادي هربانه كتبكي كتغوت، ما عرفناش داكشي تبعها خلاه منشور. عمر انفجرت قنينة غاز، كان احد الشهداء في روبورتاج. واخويا كنا واقفين واحد اللحظة هنايا، شفنا البوطه، فهمتي البوطه دابا مع تفرقات. ناري كيفاش دار ليه خونا صاحب المونتاج، والله الا مطلوب حي عافاك اخويا. ما يمكنش صلاتيها. جيبي جيبي لينا شي شريبه. هادشي ضربو one tap ما زقل. ناري يا خوت، ناري ما يمكنش. والله الا تحية لكم هادو اللي صيفطوا لي هاد الريلاش. حتى الاخر غادي ندوزكم في الاخر ديال الفيديو، غادي نحط الانستغرام ديالهم، اقسم بالله الا هادشي راه خرج بالضحك. شو الزين شو دابا تعط الله فين تيكونوا بحال هاد النوع هادو بغيتي نفهم. لا كنت كنضحك، ما ظنيتش اقسم بالله ما ظنيت غيخرجوا هكا. ناري يمك حسن مني ومن بزاف. ولكن اخويا الله ما ولد بلادي ولا هادشي، تصيد في شي واحد يبقى هكا تيتزاحم معايا في المراية في المكياج في الشعر. اش اودي ياك اودي شي بس ما كاين، مالكم على حالتكم. قالت الشابة ورده شوف الرجال كيف ولاو، عياش ما تفهم ما فهمت والو اصلا. انا فاهم واش كترابي بشلها ولا كيفاش؟ انا يشرحوا ليا، انا كنعرف الاغنية كتهز بالكتاف ماشي تجري وداك الشيء، كترابي دابا نتيا هادشي اللي فهمت اقسم بالله. ولكن راه زوين اخويا، اختالك عليا الشلحات زوينات، ولكن اختي ما تشطحيش هكاك، ديري الكتاف، ديري تشطحي بحال هكا بحال اللي كتشطحي ليا على الراب. يا ويلي الاغنية والمثال، اويلي يا ويلي راه كتكلاشي فيك يا هاد الحمار. يا راس الطرومبيه راه كتكلاشي فيك انت والدقان عليك انت. والمشكلة هادشي ماشي زعما قالت لك مرا ظهرك فوسط وجهك. صراحة الله راه هو ماشي انت ترجليت، ولكن هو يا اختي راه مهرس، ولينا لاعبين ناقصين. تيصحابني با دير شي وزه زعما عند بالك دابا تبدلتي ولا كيفاش؟ صافي خصنا نديرو التخليله. او تبدلات سبحان الله. عييت ناري غنتسطى، ناري غنتسطى، ما لقيت لك حل، ما لقيت لك جهد، بغيت ندير عين ميكا ما قدرتش. والله اختي غنفضحك وصافي. شوف هي شي حاجة بيديرها تم. بو ولابسين الجلالب ديالنا حنايا دوك الدراعيات، اش بيننا وبينكم؟ نتوما راه متلبسين، نتوما هادشي اصلا ماشي نتوما هما حنا ولا حنا هما نتوما. السلام عليكم، هادو ماشي مسلمين ومشكلة وبلحيتك. ناري عرفتي كاع البنات اللي تيشوفوا شي واحد بالحيط ويردوا البال منه. صوت فروج بلدي، صوت العوة، صوت ناري ما يمكنش. حمامة، صوت البقرة، صوت الحمار، صوت القصيرات. صوت فروج. ما يمكنش. ناري صباح صنايع الرزق ضايعيه ديال هادو، كاع الاصوات قلدوهم، ما يمكنش كلشي على صوت القاصرات. الشكل جلد انا ما موني. ناري. ناري هذيك البيكالا راه تقسمات باش تعرف دابا هذيك واش chinois ولا d'origine، بغيتي غير نفهم. والبيكالا الاولى دازت مزيان، نقز منها في داك التريتوار، ولكن هادي علاش غير قاس التريتوار تفرقات على النص. حرك سيدو. مساكني حركني. لا يا خليك. تبيع العجل، شتي شحال خايب. والمشكلة واش جالس شي عاس ولا شي جنازه ودار هاد الحماق هذا. الحاج يهديك الله، واش كبرتو ودرتو الهبلة اللي موجود القنصليه في حاله رفضوني. يا القنصل جيتك انا بغيت الفيزا، يا القنصل جيتك انا بغيت الفيزا، راهي نسافر نقيس غزالي العزيزة، راهي نسافر نقيس غزالي العزيزة. خطه تتم بنجاح. صافي انا غنغني لهم طوطو، نهار بين ندير انا الفيزا نغني طوطو ولا نغني شي حاجة ولا الشعبي ستاك نمر عافاك. عطا الله ما نديرو حنايا، مالنا حنا هيدا شي باب الله يسدو عليه. 3 ديال الليل والموظفة ديالي الكبيدة ديالي عمارة داري باقا ما جات. أنا معصب ومقلق لا تكون وقعت لها شي حاجة، لدرجة أنني ضربت يدي بعنف مع الحيط وأنا باقي معصب حتى كنسمع الطوموبيل ديال المدير ديالها حدا الباب. هنايا فرحت، شدتني واحد الفرحة ما يمكنش. بقيت كندور وكنغوت وانا ندير راسي على الباب كنتصنت على الخطوات ديالها، ما قدرتش نستحمل لدرجة أنني رجلي فشلوا وانا نتزنك وحشمت، ما عرفتش كيفاش ندير نستقبلها، وبقيت كنفكر فيها وشنو غنقول لها، لدرجة أن داني النعاس ونعست وانا كنتخيلها حدايا وجات بكري وكنفكر غير فيها حيت من غيرها ما عنديش. واحد شوية وانا كنسمع الخطوات ديالها قربوا في الدروج، قلبي بقى كيضرب 100، واحد السخفه واحد الشعور ما يمكنش. شدتني الفرحة وانا نوض، كل ما كتطلع هي وكتزيد تقرب للدار ديالي وانا هي كتشدني واحد الاحساس غريب. هادشي خونا حسيت بيه تيقلد واحد الناس، هاد خونا هذا حسيت بيه تيقلد واحد الناس ما فهمتش والله تجربه لاصقه، ولكن هو صراع اكثر. عرفتي شنو هادي راه معنى؟ يلا نوض تكيدو. وديك التعكيره اللي دايرة انا ما دايرها وناري وضربو في الاحمر. ويتك الخوينزه كي ولات تتبان لوغوجي بوج. اش غنقول لك، الله ينزل عليك النيله. الله اكبر الله اكبر يا رب صبر لي الله اكبر يا رب صبر لي بغيتي نعرف واش تصلي لينا ولا تصلي لسيدي ربي. انا راه ما فهمتش واش تصلات طيبة تتصوروها. انا هاد السيدة هادي كتجيني شي شوية فيو، وحق الله كتجيني فيو. نهار شفت واحد النهار كتاكل الكسكسو كتقول ما قادين ما لا كتاكل الكسكسو كتقول بارطاجيو بارطاجيو ما قادانيش ما قادانيش. من تما عرفت السيدة راه واقيلا 36 تنادي. كتقاد في حوايجها. ويلي على الصلاة، ويلي على الصلاة. واش غادي نقول لك، الله يتقبل. الجواج قالك فيه السعادة، الجواج فيه الخراب وفيه الغوض وفيه الصداع. وكتب عليك الداب قول السعادة، قول لي لا الله عليك والله ما والله لا كيكذب على راسو. قول السعادة زعما مع المراة 5 سنين ولا 6 سنين، والسعادة كان كتبيع الدواء. انا شكيت في واقيلا مو ما عطاتوش يفطر في الصباح ولا هذا ما يمكنش واقيلا، يعني الا ما عطاتكش تفطر ولا هادشي اصلا كتسمعو، يعني امك وباك فاش يتخاصموا تيقولوا بحال هكا وصافي انت سجلتيه في دماغك، انت باقي صغير ما عارف والو وقلتي داكشي اللي كاين. ما عندي ما نقول. الحومه هما ما يجوش بلا الكرومه، البيضاء بلا الكرومه. لوك بيع لوك خلص لوك طير. اويلي، والحجاب لاش؟ وداك اللباس ما جاش من الحجاب. صافي، واش انتي الراب والحجاب والفصاله وكل شيء اللباس صافي؟ لا صافي، انا غادي نمشي نتلح من السطح ديال دارنا احسن ليا ونعيش بكرامتي، ولا هاد الحالة هادي اللي ولينا كنشوفها، راك خرجتوا على السيطرة بلا قياس. وهذا ما كان في هذا الفيديو هذا. كنبغي نشكركم بزاف، وشكرا الناس اللي صيفطوا لي هاد الريلات هادو. غنخلي لكم انستغرام ديالكم هنايا. كنشكركم بزاف، وما تنساوش تعاودوا تصيفطوا لي شي ريلات اخرين، ها كندوزهم في ال réaction ونضحكوا مع بعضياتنا. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش راني كنحط فيديو في هاد ال chaîne هادي وفي ال chaîne الثانيه، دخلوا تفرجوا، خليو لي شي like. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جاي. بسلامه.